ليه فيلم يأجوج ومأجوج دلوقتي مع ان القصة معروفة من زمان؟ ده مش بس كده، ده فيلم يأجوج ومأجوج وقبليه احتفالات أولمبياد فرنسا. فيا ترى دي صدفة ولا تمهيد لأحداث عظام؟ قبل ما نتكلم عن فيلم جوج أم مأجوج يأجوج ومأجوج، خلينا نسمع مخرج الفيلم قال ايه عن الفيلم. End time prophecy that is believed in Judaism, Christianity, and Islam. These two tribes are pure evil. They will bring nothing but corruption. Now we're talking about a zombie apocalypse scenario over here. In fact, even worse. But these guys are clever and you can't get rid of them. They are overpopulated. They will just invade this world. So imagine we're 7 billion. Now multiply that by 1,000. So they will take over the world and they will be everywhere and they will consume everything. So this is the greatest trial humanity will ever face. This is the final boss. This is the final battle. How to get rid of them, how to end them, well, you're gonna find out in the movie. Gog and Magog are actually living right now and they are trapped inside a cave somewhere in this world. So they're not gonna come out until the final hours. Since they are living in a cave, they must have evolved. Will it happen in our lifetime? Will they come in our lifetime? Will it happen tomorrow? For it to happen, there will be many major events that will take place before. And one of them is the fall of technology. We're going back to Dark Age or the Middle Age. And how will that happen? There could be a nuclear war, a global war. There could be a massive asteroid hitting our planet. Back to Dark Age. أما بالنسبة لإيه علاقة الفيلم وتوقيت عرضه، بالرغم إن قصة يأجوج ومأجوج معروفة من زمان وفي كل الأديان، بس اختيار توقيت عرضه وقبلها احتفالات أولمبياد فرنسا اللي بتعلن عن المسيح الدجال، فيا ترى هل بدأت فتنة يأجوج ومأجوج؟ وإيه علاقة ده بنبوءة زوال الكيان؟ ايه الحقيقة في باب الحقيقة؟ مين فينا ما سمعش في الأيام دي من أساتذة ودكاترة بيفسروا القرآن على العصر الحديث وقال إن يأجوج ومأجوج عايشين وسطينا؟ طب إزاي؟ هي بدأت فتنة المسيح الدجال ولا إيه؟ قال لك أصل ذو القرنين لما جه يبني السد كان في فصيل من يأجوج ومأجوج بره السد. نعم، والفصيل ده بره. طب وهم فين دلوقتي؟ أكيد كلنا عارفين وكل الأديان عارفين إن ظهور يأجوج ومأجوج مرتبط بعلامات الساعة الكبرى والمسيح الدجال، أكبر فتنتين في الدنيا. فيا ترى هل بدأ العد التنازلي لظهور علامتين من أقوى علامات الساعة الكبرى؟ طب لو الفصيل اللي اتبنى السد وهو بره، يا ترى هيئتهم نفس هيئة الفصيل والهجين اللي جوه السد؟ طب يا ترى هيئة يأجوج ومأجوج زي ما مصورها الفيلم في صورة وحوش أسطورية؟ بقى عندنا قناعات الأيام دي إن المسيح الدجال ويأجوج ومأجوج مش بنفس الصورة الذهنية اللي احنا متخيلينها، مش الوحوش الأسطورية والمخلوقات العملاقة أو المختلفة عن بني البشر. بقى عندنا وعي بأن فتنة المسيح ويأجوج ومأجوج ممكن تتسرب لينا في أحداث وهيئات إحنا ما كناش نتخيلها أو مش موافقة للصورة الذهنية اللي إحنا رسمناها من القصص اللي سمعناها سواء في الدين أو من التراث بتاعنا، وخاصة بعد الأحداث الأخيرة اللي بقينا نشوفها والفتن المتلاحقة من هولوجرام وحرب بيولوجية وإبادة غزة. فيا ترى إيه علاقة غزة باللي بيحصل دلوقتي بفتنة يأجوج ومأجوج؟ طب لو قلت لك اللي بيمارس في غزة دلوقتي ما هو إلا قرابين على مذبح المسيح بتاعهم أو الملاك المنتظر. أصل المسيح الدجال بالنسبة لهم هو الملاك المخلص، فهم بيستعجلوه. طب ليه بيستعجلوه وليه بيستعجلوا ظهوره؟ أصل أوشك الكيان على الزوال. نعم، على كل الجبروت اللي احنا شايفينه كده أوشك على الزوال بالظبط. نبوءة زوال الكيان أو لعنة العقد الثاني. تعالوا نشوف. هو
غريبة إن رغم كل المفاوضات واعتراف العالم كله بإن في حرب إبادة بتمارس على غزة، وبالرغم من كده مفيش وقف الإطلاق النار، وكأنهم بيقولوا لهم اتفاوضوا انتوا واحنا ماشيين في مخططنا. طب أصلا إيه مخططهم؟ فهل تجهز جيش المسيح الدجال اللي المفروض هيكون معظمه من يأجوج ومأجوج؟ ايه ده؟ يعني يأجوج ومأجوج عايشين وسطينا دلوقتي بيجهزوا لخروج المسيح بتاعهم؟ فايه اللي مخوف الكيان قوي كده وبيخليه يمارس كل ألوان الإجرام والإبادة في قطاع غزة؟ هل بسبب البقرات الحمر واللي كنا عملنا لهم فيديو قبل كده واتكلمنا عنه، ولا بسبب نبوءة العقد الثامن واللي مرتبطة بزوال الكيان؟ فايه حكاية لعنة العقد الثامن؟ نبوءة العقد الثامن نبوءة بتتفق مع القرآن. في نبوءة كده في العهد القديم اسمها نبوءة العقد الثامن، واللي بتقول ان مفيش دولة للكيان هتعيش اكتر من 80 سنة. لعنة العقد الثامن، نص النبوءة بيقول عندما يأتي العام 80 لإنشاء مملكة الكيان يبدأ التفكك والزوال نتيجة الصراعات الداخلية، ويفعل الله ما فعله في مملكة سليمان التي انهارت. وعلى مدار التاريخ ما قامتش دولة للكيان واستمرت أكتر من 80 سنة. فأول مملكة قامت لليهود كانت على إيد سيدنا داود، ومن بعده ابن سيدنا سليمان، واللي ازدهروا في عهده جدا وقامت لهم حضارات. بس حب 80 سنة وبعدها توفى سيدنا سليمان وانقسمت المملكة دي لمملكتين، ومن بعدها سقطت أول مملكة قامت لليهود، وده كان بعد 80 سنة من قيامها. أما المرة التانية فكانت بقيام المملكة الحشمونية على إيد متتياهو المنحدر من الكهنة الحشمونية، واللي كمل من بعده ابنه سمعان المكابي، وأسس الدولة اليهودية الجديدة بعد قيام ثورة المكابيون ضد الإمبراطورية السلوقية سنة 167 قبل الميلاد. وتمكن اليهود من بعدها من دخول أورشليم وتطهير الهيكل. لكن للأسف بعد 77 سنة من قيام المملكة الحشمونية دي حل الرومان محل البطالسة، وده ما لدش على اليهود، فقاموا بحركات تمرد وعصيان ضد الرومان. بس على مين؟ ده احنا رومان. فاضطهدوهم ودفعوهم ثمن التمرد ده غالي قوي، لدرجة ان هم سيطروا عليهم وقتلوا قائدهم، وسقطت دولة اليهود وبقت تابعة للإمبراطورية الرومانية. والكلام ده كان سنة 40 قبل الميلاد. يعني الدولة الأولى ما استمرتش أكتر من 80 سنة، والدولة الثانية ما استمرتش أكتر من 77 سنة. فهل نبوءة العقد الثامن حقيقية؟ الحقيقة أن في آية قرآنية بتتفق مع النبوءة دي. الآية بتقول: بسم الله الرحمن الرحيم: وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فهل ده اللي مخوف الكيان من تحقيق نبوءة العقد الثامن؟ وخاصة ان في نبوءة في العهد القديم بتتفق مع نبوءة العقد الثامن اسمها نبوءة الزوال. نبوءة الزوال بقى بتقول ايه؟ ان مفيش دولة للكيان هتعيش اكتر من 76 سنة، واخر رئيس ليهم هيكون اسمه عطاء الله. طب تعالوا نشوف الشروط دي على دولة الكيان دلوقتي. اخر دولة للكيان قامت امتى؟ سنة 1948. طب اجمعهم على 2024 هتلاقيهم 76. ومين اللي بيحكمهم دلوقتي؟ نتنياهو، اللي اسمه متركب من جزئين. الجزء الأول نتن، وسيبك من معناه عندنا، بس نتن بالعبري معناها أعطى، وياهو معناها الله، أعطى الله. الجزئية دي مش بتفكرك بأن اليهود ما اعترفوش بسيدنا محمد عشان التوراة عندهم كانت بتقول لهم إن آخر نبي كان اسمه أحمد وسيدنا محمد كان اسمه محمد، فتلككوا بقى وما أمنوش بيه عشان هم مستنيين أحمد. المهم نرجع لنتنياهو. نتنياهو أصلا ما كانش ده اسمه ولا ده لقب،
ده كان والده ميليكوفسكي لما هاجر إلى إسرائيل فغير اللقب، غير لقب العيلة كلها، وبدل ميليكوفسكي خلاها نتنياهو. يعني أعطى الله. مؤمن قوي، مؤمن قوي. وخد بالك من حاجة، فاكرين نص نبوءة العقد الثامن لما كانت بتقول يبدأ التفكك والزوال نتيجة الصراعات الداخلية ويفعل الله ما فعله في مملكة سليمان؟ طب انت تعرف ان في دلوقتي صراعات داخلية في دولة الكيان؟ اوعى يغرك ان هم جامدين قوي وكتف في كتف وعلى قلب رجل واحد. وزير دفاع دولة الكيان عشان الحرب الدايرة دلوقتي حابب يجند عدد اكبر، وانت عارف هم يا عين حبة صغنطاطين، فراح يجند مين؟ طائفة الحرديم. طائفة الحرديم اللي انا كنت حكيت لكم عنها في حلقة البقرات الحمر، دي طائفة متدينة ووظيفتها في دولة الكيان الصلاة والدعاء، بيصلوا لهم ويدعوا لهم بس. فوزير الدفاع قال لا، احنا عايزين ناس، احنا بنحارب الدولة التي لا تهزم، بتدور على ناس. المهم طائفة الحرديم قالت لهم نعم، احنا بنصلي وندعي لكم، هندعي عليكم، احنا اصلا وظيفتنا بنصلي وندعي لكم، في ايه؟ هتشغلونا عن وظيفتنا الأساسية؟ جايين تجندونا؟ مخلصين قوي، وطنيين قوي، محبين قوي للبلد. فراحوا لنتنياهو قالوا له ده احنا اللي معليين الريت بتاعك. وبقى نتنياهو وقع ما بين خفي حنين، ما بين طائفة الحرديم اللي مش راضية بتجنيدها وما بين وزير الدفاع اللي بيدور على ناس يجندها. ومش بس كده، ده في صراعات تانية بس مش وقت. فهل فعلا نبوءة الزوال هتتحقق؟ الشروط يا جماعة، الشروط بتترص. ده مش بس كده، ده كمان في نصوص واضحة وصريحة في التوراة بتقول إن مفيش دولة للكيان هتدوم أكتر من 76 سنة. فعشان كده هم عمالين يقوموا بجرائم هناك في قطاع غزة عشان يستعجلوا ظهور المسيح بتاعهم المخلص. فمن ضمن النبوءات دي نبوءة كسرات الخنيزة. بتقول بقى ايه نبوءة كسرات الخنيزة دي؟ عبارة عن قصيدة بتوصف زمن ومعارك اللي هتحصل في أرض الميعاد قبل ظهور المسيح الدجال. النبوءة قصدي القصيدة دي بتقول ايه؟ سوف يتحارب الأدوميون اللي هم الروم والإسماعيليين المسلمين. سوف يتحارب الأدوميون في عكا حتى تغوص الخيل في الدم للركب يعني، وترجم غزة وبناتها، وتضرب عسقلون وأشدود بالرعب. مش عارفة تخيلت ليه سعيد صالح في العيال كبرت هو اللي بيقرأ القصيدة دي. جه بقى الحخاخام لحركة ناطوري المتدينين اللي اسمه موشي هارش. لا، اللي فات ده كان لقب، حخاخام وحركة ناطوري لا ده لقب، اما اسمه بقى موشي هارش. مش بقول لكم سعيد صالح محتاجين سعيد صالح يقرا اساميهم ونبوءاتهم وقصائد. هم اتنين بني ادم الدماغ. قال لك ايه بقى موشي هارش ده؟ أكد إن التوراة فيها نصوص واضحة وصريحة بإن الكيان زايل لا محالة، وإن كل اللي بيعمله دلوقتي ما هو إلا تمرد ضد ما حرمه الله. فهل اللي بيحصل دلوقتي من أحداث تمهيد لظهور المسيح الدجال؟ وخاصة إن احتفالات أولمبياد فرنسا أعلنت عنه. ففين بقى جيشه؟ جيش يأجوج ومأجوج اللي هيتخذوا المسيح الدجال. قصة السبت ال13 يهود الخزر. تعالوا نشوف. احنا عارفين ان اصل اليهود هم ابناء سيدنا يعقوب، وكان عددهم 12 واسمهم العبرانيون او العبرانيين، وسماهم القرآن الاسباط. عددهم 12 سبط، فمنين بقى جه السبط ال13؟ وخاصة ان الديانة اليهودية لا فيها تبشير وديانة بالوراثة، هم عاملينها بينهم وبين نفسهم تكريما ليهم، ما بيدخلوش حد وسطيهم. فايه قصة بقى السبت ال13؟ الاتنين اللي اتكلموا في قصة وموضوع السبت ال13 توفوا في ظروف غامضة، او بالاحرى تم تصفيتهم. اولهم
الكاتب جمال حمدان صاحب كتاب شخصية مصر، ده اللي حكى قصة وأصل المهاجرين اللي دخلوا أرض القدس، وقال هم أصلهم قبائل خزرية تترية، واللي كانت عايشة ما بين بحر قزوين والبحر الأسود، وكانوا وثنيين أصلا قبل اعتناقهم اليهودية في القرن الثامن الميلادي. يعني كانوا بيعبدوا الشيطان قبل ما يشتغلوا عنده. يعني اليهود اللي عايشين هناك في أرض القدس مش من نسل سيدنا يعقوب؟ قبل ما أجاوبك على السؤال ده خليني أقولك